اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ازيكم يا احسن ناس؟ طبعا اكيد في ناس ما نامتش، اكيد في ناس ما نامتش زي انا ما نمتش. يعني احنا موضوع اللي بيحصل ده كله عايزين ننام وعايزين نرتاح وعايزين نخلص. اعصابنا تعبت وسكرنا عالي وسكرنا وطي ومش عارفين نعمل ايه. ايه اللي بنشوفه وايه اللي بنسمعه؟ نبدأ كده الأول ونشوف حلمية وطارق. عايزة أقول لك يا حلمية كلمتين. أنت ما بتطلعيش تعملي فيديوهاتك ليه وتشتغلي على قناتك؟ ما بتطلعيش ليه؟ شغلي قناتك، قاعدة سايبة قناتك كده، ما هم اللي عايزينها. اطلعي على قناتك وما تصدش ولا تردي خالص يا حلمية. اسمعي وشوفي واللي بيتقال واللي بيتعاد واللي بيتعمل، والمهم ان بعيد عن ابنك في كل حاجه. اتفرجي واسكتي، اتفرجي واسمعي، شوفي بعينك واسمعي بودانك. ما تتكلميش. هو ربنا ان شاء الله هو عنده خلاص الحق، هيخلص الحقوق. اوعى يا طارق كلمتين ليه. حد يقول لك، حد بره عندك على الشارع، حد كذا تطلع. اوعى تطلع حد يقول لك تعالى انا كذا تطلع. اوعى يا طارق، اوعى، عشان بيبقى مغرز معمول لك. اوعى. انا الحمد لله ان انت يا ابني امبارح ما طلعتش الكلبه دي دورها لسه جاي، وما طلعتش ولا ظهرت ولا رحت ناحيتها، عشان ده كانوا عايزين يلفقوا لك تهمه، كانوا لعبة بيلعبوها كلتهم عليك يا ابني. بس ربنا أما ربك لبالمرصاد، عشان انت واد ضميرك صافي، ربنا مش ناوي لك أذى أبدا، هيأذيهم هم. اوعى يا طارق، اوعى تشوف الكلبة دي ولا الكلبة منى ولا أي كلبة من الكلاب دول تلمحهم كده. أول ما تلمحهم امشي من بعيد، ما تجيش ناحية حد يا طارق. اوعى لا النخوه تجيلك ولا المرجله تجيلك وتروح. اوعى يا حبيبي، لان دول عايزين يلزقوا لك تهمه. دول ماشيين باوردر بفلوس، عشان خاطر عايزين يحبسوك الكلاب ولاد الكلاب. اوعى يا ابني. انا رنيت عليك كتير والله عشان ما تسمعش وتجري تروح. اوعى يا طارق، اوعى يا ابني، حافظ على نفسك. ولا كأنك لو قالوا لك يا طارق ايه كأنك مش سامع. نفض لغايه ما ربنا يشوف اخرتهم ايه. الناس دي يشوف اخرتهم ايه، وان شاء الله هتعدي على خير يا ابني. هتعدي والله، لا هتعدي لكم عشان انتوا مالكوش بتأذوا، ما بتأذوش. اما ربك لبالمرصاد هيجيب الحقوق ان شاء الله. تعالوا نشوف بتاعت العشه اللي بيقولوا عليها بتاعت عشه. انت كنت بتعملي ايه في العشه؟ قولي لنا كنت بتعملي ايه في العشه يا بتاعت العشه؟ سبت البيض ورحت للعشه ازاي؟ بتاعت العشه يا جماعه طلعت علينا امبارح بلايف، وجايه كتامه وقاعده تزعق في الشارع وقاعده تردع وقاعده تقول وانا هو. لا يا حبايبي، دي مش جايه عشان تتكلم وتمسك طارق وتشكل معاه، لا، ده متخطط من راس الافعى. اعملي كذا وبيغطوا على حاجات. الموضوع ده تغطيط على حاجات عشان الناس تتليه كلها في الحاجات، ما يتلوش يحطوا عينهم على الحاجه، ايه اللي جاي وايه اللي رايح وايه اللي هيتجاب. فاطلعي اعملي كذا، ده مخطط. كلبه بنت الكلاب يقعدهولك في اعز مليك يا كلبه يا بنت الكلاب. انت مش حاسه بنفسك ومنظرك المقرف. انت مش حاسه بنفسك يا مقرفه، جايه في قلب كتامه. انت عارفه العيب في ايه؟ العيب ستات كتامه دي لانهم ناس محترمين. اكيد فيهم ناس محترمين، معلش. هما لو ناس زيك كانوا لا مؤاخذه في قلب المكان اللي انت واقفه بيه كانوا قلعوا لك هدومك دي وفرجوا امه محمد عليكي، وكان حقهم. واحده جايه لنا في بلدنا بتشتم فينا، ان مش هينفع نقول راجل يجي معلش يقلعك ويضربك بالشبشب. مش هينفع، راجل ما ينفعش هتلبسي نصيبه، لان انت جايه تلبسي طارق نصيبه. يا كلبه يا بنت الكلاب،
يا كلبة، الله ينتقم منك، الله ينتقم منك. انت ب100 راجل، انت ب100 راجل، انت عامله نفسك انت ب100 راجل. هي للست اللي توصل لعشه، الست اللي توصل لعشه اصلا كمان تبقى مرة، ده تبقى كلبه، كلبه بتاعت شوارع من اللي بيمشوا في الشوارع. هي الكلبه لا مؤاخذه مش بتبقى في الشارع؟ الكلبه مش بتبقى ماشيه في الشارع؟ اهو انت زي الكلبه، اهو انت زي الكلبه، مش ب100 راجل، لا كلبه. اللي تخش عشه يبقى كلبه. فواحده زيك كلبه نكسه ماشيه في شوارع، الناس هتاخد منها ايه؟ الناس هتاخد منها ايه؟ الناس هتمشي ويبصوا لها كده ويسكتوا مش هيتكلموا لانها كلبه. شفت المخطط بتاعكم؟ مخطط بتاعكم ان تروح اللي اسمها داهيه ديت، هنقول ايه؟ مش اسمها داليا، اسمها داهيه، اسمها داهيه لانها ام النصايب. اللي اسمها داهيه دي ام النصايب، ام النصايب دي ام النصايب. هل داخلالك اللايف وبتلعب اللعبه كانها ما تعرفش؟ لا يا داهيه يا راس الافعى، انت تعرفوا انت اللي رسمه وعملت اللايف بالعاني عشان خاطر محدش ياخد باله، وعامله نفسك مش عارفه ايه وداخلالها، داخلالها. يا شيخه عيب عليكي، يا شيخه عيب عليكي، عيب عليكي. نرجع اركني نفسك كده على جنب يا داهيه دلوقتي لغايه اما نشوف. في الاخر اللعبه بقى بانت واتكشفت ان ايه اللي اسمها داليا مرات المرأة، ان معاها مرأة مش راجل، مش راجل. عشان ده لو راجل ما كانش يخطط معاكم ويرسم معاكم ان واحده كلبه تيجي عشان ابن جيرانه يعمل فيه كده. عشان ايه؟ عشان الفلوس. كل قرش هتاخده يطلع عليك وعلى عيالك وعلى مراتك. بس اما ربك على بالمرصاد. وقاعده انت لو واحده محترمه ما تخشيش بيت الناس عشان عارفه نفسك. بقى انت زهقتي بقى من عشه، من دخله العشه، فلقيتي ما فيش فايده من عشه، ادخل البيت بقى. البيت هيلمني شويه، انما العشه مكشوفه واتكشفت من العشه، صح ولا لا؟ فانا ادخل البيت، محدش يزعل مني، محدش يزعل مني. انا ما بحبش الظلم، انا ما بحبش الظلم، لان الظلم محطوط على حلميه وعيالها. ظلم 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 من كل كلبه وكلب قد كده. فانا ما بحبش الظلم. فدخلت البيت، بيت انت معكيش كاسر يكسرك، انت معكيش كاسر يكسرك، ولا معكيش راجل اوراني. انت معاكي راجل اوراني، اريال معلقهم، معاكي اريال. داخله بيوت ناس عشان ترسموا الخطه كويس وعشان تعرفيها اللي قايلالك. بتحلفي بعيالك ان ما تعرف حاجه. والنبي لو حلفت لنا واحده زيك نكسه، واحده زيك نكسه، حلفانها هيبقى صادق؟ استحاله. بس اما ربك لا بالمرصاد، اما ربك لا بالمرصاد. الحكومه عبد العال راجل، الحكومه كبست. كنت فين لما الحكومه كبست؟ اللي عملته يا احمد اعاد لك، اللي عملته في جوز نرمين اهو ربنا اداهولك. جريت اديك طرت في البلاد، طرت. ربنا جعل يكسر لك البيت. ذنب ناس بتخلصوا ناس، ذنب ناس بتخلصوا ناس. شفت جوز نرمين لما بعت له الحكومه كسروا له بيته؟ نفس القصه، ربنا قعدهولك. انت كنت فين؟ انت كنت قاعده فين يا شخشه؟ كنت مستنيه ايه؟ مستنيه قلت لك واحد من الحكومه اللي جم؟ كنت مستنيه ايه؟ ولا اتضريتي تحت السرير؟ اتضريتي تحت السرير يا بيت؟ شفت ربنا فضحكم ازاي؟ شفت ذنب الناس، شفت ذنب طارق وذنب نرمين. ربنا ينتقم منكم، ربنا ينتقم منكم. اهو جات لكم الحكومه جات لكم وماشيه. ما كانش قادر من عند ربنا تاخدك العربيه تهرسك تفرمك فرم، العربيه تفرمك فرم يا شخيره. وانت يا منى تعالي يا بنتي 60 كلب، يا مرة يا ناقصه، يا مسترتش مخروم، يا مرة يا ناقصه. تقولي له اروح اشتكي؟ اصلك لما يقول لك ان انا هغربلك وانت كمان عايزه تتغربلي
وانت كمان عايزه تتغربلي. انا لو اعرف اغربل هغربلك، انا لو اعرف اغربل هغربلك يا منى، انا هغربلك يا قله. منة مين؟ منة مين؟ يا وليه انت مش عايزه تتهدي؟ يا وليه انت مش عايزه تتهدي؟ انت عايزه ايه؟ انت عايزه ايه؟ انت عايزه ايه يا قله؟ انت عايزه ايه؟ جنازه تشبعي فيها لطن؟ عقبال يا رب ما يقعد لعيالك يا قله، يا رب يقعد لعيالك كل اللي انت بتعمليه. انا مش عارفه طارق انتوا عايزين تمشوه من قدامكم ليه؟ طارق قاعد لكم طبطب على قلبكم. طارق قاعد لكم مش هيسيبكم يا عالم يا كلاب، يا ولاد 60 كلب، يا ولاد 1000 كلب، يا ولاد 1000 كلب. الله ينتقم منكم يا ظلمه، الله ينتقم منكم يا ظلمه، ربنا ينتقم منكم، ربنا ينتقم منكم بحق اللي انتوا بتعملوه. بترسموا عايزه. وكمان طب يا ريتك يا منى كنت رحت، يا ريتك يا قله كنت رحت معاها، وكان ربنا جعل يعني الحكومه جت شدتك من قرعتك. هيجي يمسكوك من شعرك مش هيلاقوا الشعر، هيمسكوك من قرعتك يا قرعه، يا قرعه. انت ايه يا ست؟ انت ايه؟ انت ما بتناميش الا لما تولعي الدنيا نار. انت عامله ايه مع جيرانك، وعامله ايه مع اهلك، وعامله ايه مع عيالك؟ يا وليه انت عايزه ايه؟ يا وليه انت عايزه ايه؟ يا وليه تهدي، يا وليه تهدي. اتهدى الله يهدك، اتهدى الله يهدك. هتموتي من طارق ليه ونرمين وحلميه ليه؟ يا ولاد الكلب، يا ولاد الكلب عملوا فيكم ايه؟ يا ولاد الكلب حلميه ما بتنطقش خالص، يا ولاد الكلب حلميه ما بتتكلمش خالص، حلميه ما بتعمل اللايف بتاعها والفيديو بتاعها من غير كلام. يا ظلمه، يا ولاد الظلمه، يا رب يا داهيه يقعدولك، يا رب يقعدولك بظلمك في اختك وعيال اختك، يقعدولك بظلمك انك مطلعه الكلاب بتوعك عليها، يقعدولك يا رب يقعدولك. كل دعوه اللي العالم كلها بتدعيها عليك يقعدولك، عشان انت راس الافعى، انت راس الافعى. بتخططي لايه كل شويه؟ تخططي تعملي تخطيط بتخططيه كل شويه يا داهيه، تخططي عشان تغطي على ايه؟ بتخططي بتغطي على ايه؟ عشان الكلمه تتقالك من اين لك هذا؟ من اين لك هذا؟ من اين لك هذا؟ كل بيقول لك من اين لك هذا؟ من اين لك هذا؟ في ايه عندك؟ في ايه عندك مخطط تاني بيتعمل عشان تخططيه؟ ما بتناميش ما بتناميش. سواد تحت عينك من قله النوم، سواد تحت عينك من قله النوم، ما بتناميش، بتقعدي تفكري وتخططي. عقبال ما تلاقي اللي يخطط لاولادك، عقبال ما تلاقي اللي يخطط لاولادك زي ما بتخططي لطارق. هتموتي وعايزه طارق تحبسيه، مش عايزه طارق قدامك عشان خاطر ما يفتحوش القناه ويشتغلوا وما يجيلهمش خير، ما يجيلهمش دهب اللي هيموتكم. يا ولاد الكلب يا ظلمه، يا ولاد الكلب يا ظلمه، يا ولاد الكلب يا ظلمه، يا ولاد 60 كلب، يا ولاد 60 كلب يقعدوا لكم كلكم معاكم ولاد، يقعدوا لكم في ولادكم، يقعدوا لكم في ولادكم. والله العظيم يا منى زي ما بتقولي، بيقول لك يغربلك وروحي اعملوا له محضر. قسما بالله انا لو اعرف اغربل لا اغربلك اول واحده، قسما بالله. يلا اعملي لي محضر ويلا قولي كذا، عشان انا ما بخافش الا من اللي خلقني، من رب العالمين بس. لا اغربلك، عارفه اغربلك؟ هحطك في الغربال كده وانطر فيكي وافضل اغربل فيكي، انا اللي عارف الغربيل ده. انما انت مره ناقصه، مره ناقصه. وبعدين تعالي انت يا اللي اسمك زفت، انت يا اللي طالعه منصه، قسما بالله اسمك مقرفه عماله يا الملكه، يا دي الملكه، ايه الملكه يا شيخه؟ روحي صليكي زورك يا شيخه، روحي صليكي زورك دوت. انت عامله زي يعني صوتك زي صوت الراجل، حتى الراجل صوته فيه نعومه وانوثه عنك. يا شيخه عيب عليكي، يا شيخه احترمي نفسك، احترمي نفسك. ما تظهري طب ورينا صوتك ده، ام صوت ده زي الجعار، عايزين نشوف الصوت ده. لو جدعه بقى ظهري ورينا شكلك، ورينا شكلك يا اللي من ورا الشاشه كده، يا اللي ما بتطلعيش خالص ورا الشاشه، اطلعي ورينا سحنتك المقرفه يا مقرفين. اصل السحنه دي الناس اللي زي دي ما بقاش وراهم اللي يعني عايزه اقول لك صوتك ده
الجعورة دي ما يبقاش وراها الا سحنة معفنة، الا سحنة مقرفة. قسما بالله العظيم انتوا عالم ما عايزين الا الشبشب لا مؤاخذة تتقلع هدومكم وينزل فوقكم في ميدان عام ويضربوا فيكم لغايه ما يبان لكم اهل وناس، لان انتوا مالكمش كسر يلمكم، انتوا مالكوش كسر يكسركم، مالكوش كسر يكسركم. انتوا عايزين جنازه وتشبعوا فيها لطم. ربنا ينتقم منكم، ربنا ينتقم منكم. حقك راجع يا طارق، حقك راجع يا ابني. اقعد كده واسحب الكرسي ولا اقعد في العربيه المولعه فيه. خليك قاعد في العربيه كده وتمزج وارتاح كده واتجعس في شقاك، واتجعس على الكرسي شقاك وتعبك لغايه ما حقك يجيلك. بس اوعى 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 ان قالوا لك ابوك في الحته الفلانيه تعالى عشان تجيبه بالعربيه، اوعى تروح. انا اللي بقول لك، لو قالوا لك ابوك جاي يا طارق، يروح حد يرن عليك يقول لك تعالى شوف ابوك، اوعى تروح، اوعى تروح. يعملوا لك مغرز، يعملوا لك مغرز يا طارق. اوعى يا ابني، هيموتوا منك، هيموتوا منك وهيولعوا عشان انت. الله اكبر، الله اكبر. العين ما تكرهش الا اللي احسن منها يا ابني، عشان انت احسن منهم. الكلاب دي كلهم، الكلاب دي كلهم انت احسن منهم، احسن واحسن واحسن. ربنا يحميك ويحفظك يا ابني، ربنا يحميك ويحفظك. حسبنا الله ونعم الوكيل. هتروحوا فين من ربنا يا ظلمه؟ تروحوا فين من ربنا يا ظلمه؟ ده انتوا العالم كلها بتدعي عليكم، العالم كلها بتتف عليكم. اللي بيصلي في كل فرد بيدعي عليكم، في كل فرد بيدعي عليكم. اللي في الحرم بيدعي عليكم، اللي عند الرسول عليه الصلاة والسلام بيدعي عليكم. هتروحوا فين تاني من ربنا يا ظلمة؟ يا ظلمة اللي جايين على الولية وظلمنا بعيالها، يا ظلمة الله ينتقم منكم، الله ينتقم منكم. فأعز ماليكم طبعا اللي هيكون أعز ماليكم عيالكم، هيقعد لكم، هيقعد لكم في عيالكم. كلكم معاكم عيال، كلكم معاكم عيال. يا رب يجي لكم يوم من عند رب العالمين، يا رب يجي لكم يوم. يا داهية، يا راس الأفعى، يا بنت الشيخ، بنت شيخ، شيخ مين والناس نايمين؟ يا قلة ان شاء الله يبتليكي بزير ينزل على راسك يجيب اجلك. ولا انت يا شخشخ يا بتاعت العشه، يا بتاعت العشه. زي ما بقول لك، حتى انت يا هشه يا بتاعت العشه. عارفه الاغنيه دي كانت في فيلم يقولوها ايه؟ حتى انت يا هشه يا بتاعت العشه. دي اغنيه، فالاغنيه جت ما شاء الله ما شاء الله، جت مظبوطه في حدها وفي وقتها، جت في وقتها يا هشه يا بتاعت العشه، يا بتاعت العشه. اكيد لما الحكومه جت امبارح طرتي بقى وما لقيتيش مكان العشه. كفايه كده عليكم، كفايه كده عليكم. ويا رب يا رب يا رب يا رب يجعلك منصوره يا حلميه ان شاء الله، ويجعل حنكنا ما ينطق الا كلمه حق، كلمه حق. الحمد لله، الحمد لله. ربنا ينتقم منكم يا كلاب، يا اولاد الكلاب، يا كلاب، يا اولاد 700 كلب 600 كلب، يا كلاب، يا اولاد الكلاب يا ظلمه، يا اولاد الكلاب يا ظلمه. انتوا عصابه، انتوا عصابه، انتوا عصابه، عصابه. بس طارق هينجيه ربنا ويطلع منها باذن الله، ان شاء الله يطلع منها. اسيبكم حبايبي في حفظ الله وامنه، والسلام عليكم.